هلا والله، معكم داي. بعد الدعم الجبار على الحلقة اللي نزلتها من قبل عندما تغرد الحمير، قررت انزل لكم الجزء الثاني. وبهذا الجزء ما في داعي احكي لكم قديش الاشياء اللي شفناها كانت مريضة، تغريدات من الاخر مستحيل تتوقعها او حتى تخطر على بالك، وكله طبعا ممكن طول ما تويتر او اكس موجود. بس قبل ما نكمل المقطع، مثل ما وعدتكم رح نصير نطلع افضل التعليقات من كل مقطع، وهي افضل التعليقات من المقطع اللي فات. ولو حابب تشارك بالمقطع الجاي اكتب لي اي تعليق جميل مثلك تحت بالتعليقات. وهلا خلونا نكمل. على العموم قبل ما ادخل بالتغريدات، لو ما شفت الجزء الاول فالرابط راح يكون بالوصف وباول تعليق، فروح وشوفه قبل ما نبدا، وحط لايك واشترك. خلينا نوصل 10,000 مشترك باسرع وقت ممكن. وهلا خلونا نبدا. طيب، التغريده الاولى من عزام عبد الله. بهدوء: الله ارسل لنا الرسل لتعلمنا وليس تقليد الرسل لاخذ الاجر، انما لنتعلم كيف نعيش على هذه الارض. رسول الله هاجر من مكه، باع ارضه وترك وطنه، سلم الكعبه للكفار، تخلى عن المظلومين، لو مات دفاعا عن وطنه كان شهيد. هاجر رسول الله وبنى جيل ودوله عائده فاتحا لنتعلم من خير البشر. يا اخي، اول شيء انت اسمك حرام فيك، حرفيا اسمك عزام عبد الله، يعني هذا حرفيا الاسم اللي على غير مسمى. بعدين كيف يعني سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام باع ارضه؟ يعني مو بس غبي وما بتفهم بالدين، لا وما بتعرف تبحث حتى تطلع الحقيقه، وبتكتب اشياء ما لها اي علاقه بالصحه وبتكذب بالتغريده، يعني كذب ودجل. بس على كل حال، شو راح نتوقع من شخص موجود بحساب عندما تغرد الحمير؟ من شخص غبي يعني. خلونا بالله نشوف التغريده اللي بعدها. ايدي كوكو ايد. يا اخي هذا اسمه صعب يا اخي، حتى بالمقطع اللي فات كان عنده صعوبه بنطق اسم هذا الخنزير. على كل حال خلونا نقرا. نتمنى خساره فريق ريال مدريد الاسباني اليوم. كل دوله تعادي اسرائيل لن تصيبها البركه اليهوديه. ايه يا اخي، يا شمتت فيك قسما بالله بعد ما فاز الريال. يا اخي، اول شيء انت مين معترف بدولتك من الاساس؟ بعدين مين اللي قال لك انه الريال بيحتاج للبركه اليهوديه تبعك هاي؟ يا حبيبي، ريال مدريد هو ملك النهائيات يا اخي، مو فاز علينا وطلعنا بضربات الترجيح. بس قسما بالله بعد هاي التغريده انه ريال مدريد بيستاهل. خليني بس اسمع صياحك، والف مبروك لجماهير المرنجي على ال15، تستاهلوا اكثر يا اخي. من يوم طالع كل ما تفوز ريال مدريد او فريق اسباني بدوري ابطال اوروبا راح افرح، بس مشان هذا الشخص. ايه يا اخي، اخيرا بشوف تغريده بتفرح قلبي. خلونا نشوف التغريده اللي بعدها. اوكي، تغريده من تروباك، ما بعرف انا شو معنى اسمه، بس خلونا نسلك. أديوث في الأفلام الإباحية، وحاطط صورة علي البليهي اللي هو مدافع الهلال. يا أخي شوف، بعيدا عن أنه علي البليهي كره بالمباريات تمام، لكن صاحب التغريدة بين للكل انه مدمن اباحيات قذر. حرفيا اي شيء بيشوفه بيحوله لشيء وسخ مثله، يعني على السريع. فبصراحه ما عندي رد اكثر من هيك عليه، يعني شخص وسخ شو متوقع انه يغرد. خلونا نشوف التغريده اللي بعدها. المحامي صلاح العلاج. اوكي، من منهم يستحق اعلى راتب؟ الطيار، الدكتور، الجندي، المعلم، المهندس. طبعا ردد عليه ابو عمر ولا واحد، خساره فيهم الريال. طبعا شوفوا، بعيدا عن الرد الغبي اللي بتلاقيه بالبيت فاشل بحياته وقاعد بس هيك عم برد على التغريدات هاي لانه هو شخص فاشل وهم انجح منه يعني بكل بساطه، خلونا نجاوب ونرد على التغريده. انا من وجهه نظري الصراحه الطبيب هو بيستاهل اكثر راتب بيناتهم كلن، او ممكن حتى الجندي لانه بخاطر بحياته. ولكن ليش اخترت الطبيب؟ لانه حرفيا نص حياته، يعني هو اكثر من 7 سنين بالجامعه غير الثانويه وغير الابتدائيه وغير المعدل اللي لازم يجيبه حتى يدخل على كليه الطب. بيدرس بعد ال7 سنين وبعدين بتخصص تخصص، يعني بعد هاي ال7 سنين ما بكون خلص. لا لا يا حبيبي، لازم يتخصص عشان يصير طبيب مختص، وبعد كل هذا بصير يشتغل عشان ينقذ ارواح الناس. فمن المنطق انه يكون هو صاحب اعلى راتب بينهم. ما بعرف، انتوا اكتبوا لي بالتعليقات يعني مين برايكم بيستاهل اكثر واحد فيا اعلى راتب. التغريده اللي بعدها. افضل 4 اصوات ممكن تسمعهم في حياتك، وحاطط لنا هاي الصورة الأخيرة مغبش عليها عشان تعرفوا إنه غير قابلة للمشاهدة. تمام. سحاب رد عليه وكاتب فهمت اليسار بس اليمين وش. رد عليه صاحب التغريدة أضمن لك الجنة. يا أخي قبل كل شيء أنا مستغرب إنه اللي منزل هاي التغريدة هي بنت، يعني من صفات البنات إن تكون بتستحي ولو شوي صغيرة، بس كيف قدرت تنزل هيك شيء؟ أنا ماني فاهم حرفيا. بعدين مين أنت حتى تضمني لشخص تاني الجنة؟ يعني استغفر الله العظيم. بس خلونا نشوف التغريدة اللي بعدها. أوكي، جورجينا تلتقط صورة سيلفي مع فتاة تشبهها، ما صدقت شافت بنت عندها وجه تتصور معاه، كانت مفجوعة من النينجا، وين ما تروح يجرون وراها. يا رب النقاب ينقرض قريبا ونصير من العالم المتحضر. يا اخي ليش في ناس بتفكر انه الانفتاح والتحضر هو انه البنت تصير تطلع عارية والشاب يصير ما يصلي ويروح على حفلات؟ مين اعطاكم هذا التفكير الغبي من الاساس؟ والله ما عندي رد على هاي الناس، انتوا ردوا عليهم بالتعليقات، خلص مليت. على العموم هون بنكون وصلنا معكم لنهاية المقطع. بتمنى يعني لو المقطع عجبك تنزل تحت تضغط زر لايك، تشترك في القناة لو ما كنت مشترك، ونشوفكم على خير ان شاء الله بالمقاطع الجاي. كان معكم داي، سلام. حلمنا نهارنا أمل، نملك الخيار وخيارنا الأمل، وتهدينا الحياة.
أضواء في آخر النفق.